يكون patron. Patron، حيت انا patron. انت patron. Patron. واش انت patron؟ زعما غير بالضحك. اوكي واخا. وشحال خصو يكون في عمره؟ من 30 ل 35. من 30 ل 35. 35. واخا شكون اللي patron هنا وعنده من 30 ل 35 يكون خدام خدمة ديالو ما بين 3، يكون فين ما كان ما عندكش مشكل. عادي. واخا اللي patron يعني patron ديال راسو خدام خدمة ديالو. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام خويا الفقيه. خويا patron انت ياك؟ لا. شنو؟ انا غير انسان عادي. وانا déjà طلعت معاك الفقيه، ولكن ديك المرة جبت لي وحده يعني كبيرة كبيرة في l'âge بزاف. ودابا انت ماشي patron؟ لا انا ماشي patron، انا patron تاع راسي. اوكي فيها خير ان شاء الله. الله يسخر. الله يسخر السي قاسم. لا حنا بغينا شي واحد يكون ان شاء الله باذن الله patron عنده خدمة ديالو بخير وعلى خير. شكون هو؟ كاين شي واحد هنا عنده الشركة ديالو عنده الخدمة. منين من المغرب انت؟ انا كازاويه. من كازا. كازاويه. انا من مكناس. وشنو سميتك؟ سميتي وئام. وئام. انا فاهم شرفي. في فرنسا. في le sud كاركاسون حدا اسبانيا. حدا اسبانيا. كتخدم في la restauration ياك؟ اوكي. وشنو بغيتي كيفاش يكون راجلك ان شاء الله؟ شنو بغيتي زعما شنو ما بغيتيش؟ بغيت يكون ولد الناس، ما يكونش خائن، ما يكونش زواني ديال البنات، يكون كيكون مرتو كيكون دارو يتهلا فيا. انا انسانه دلوعه عز عليا الدلع. صافي. ايوا مزيان. وانت شنو بغيتي شنو ما بغيتيش؟ تكون بنت الناس، تكون عندها شوية ديال الدين، voilà، تكون مزيانه نفهمو انا وياه ونضحكو ونعيشو la vie. ما عمرك جيتي لدبي؟ دبي لا.